انسان ناس ملاح، حنا ولد village نعرفوه، قدر الله ما شاء فعل. المهم هذه قضية راه فيها بزاف صوالح، ولازم يدرسوا قضية تاع هذا. راهم يقولوا مات الله يرحمه ويوسع عليه، حنا ما شفنا من عندها غير الخير الحمد لله. يعاون مساكين، يعاون كاين هنايا مرضى مكفوفين. في الليل هنا حنا كنا هنايا نقارعوا كاع ساعة ما كان والو. هو l'affaire صارت على 5 تاع الصباح، 5 تاع الصباح قال لك بغاو يدخلوا كاع، قال لك طرطق روحها، والله اعلم. هاد الجوارين والقريه كانت كاع مهوله، الله غالب. حدث كيما بدا شوية على بالك يضر، وتحملناه وفات، وكانوا الشرطة هنا الحقيقة تحملوا الوضع وتحملوا وسلكوا هذا المصدع، والحمد لله فاتت وتوفى، ونطلبوا الرحمة كاع اللي ماتوا. العملية انا خرجت كنت بعيد، ما سمعت غير طلقه، ومن بعد سمعت الصوت، ومن بعد قالوا دير بدوه جروا بيه، ادوه المستشفى.